خوتي، حسبنا الله ونعم الوكيل. شوفوا الزيارة ديال دونالد ترامب ملي زار الامارات، شوفوا قدموا ليه الفتيات باقين غير صغار ومعرين الراس ديالهم وكيحضروا ليه بالشعر ديالهم. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. اخوتي، هادشي راه ما بقاش يعجب، راه حنا عايشين في هذا الزمان ديال الدجال. ردوا بالكم اخوتي وتبتوا على صلاتكم كما قالنا النبي صلى الله عليه وسلم، شدوا الدين ديالكم كما شادين الجمر. ردوا بالكم اخوتي، راه هادشي ما فيش اللعب، راه حنا ولينا كنتفركتوا، راه كل واحد ولا فين عاطي راسو. حسبنا الله ونعم الوكيل. ويقول الله سبحانه وتعالى: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. هذا راه القول ديال الله سبحانه وتعالى. هادشي اخوتي اللي ولينا كنشوفوا فيه الزمن ديال الدجال راه بزاف بزاف بزاف. شتو اشنو ولا واقع في هاد الاواخر، راه لا حول ولا قوة الا بالله. صافي ما بقى ما يعجب. باش نقول لكم اخوتي، تبتوا على صلاتكم، هادشي اللي غنقول لكم. تشوفوا فتيات باقين غير صغار ومعرين الشعر ديالهم كيحضروا لواحد ما هو مسلم ما هو حتى شي حاجه، لا حول ولا قوة الا بالله. الله يهدي خوتنا في الامارات، الله يهديهم، الله يهدي.